وقفي انت واقفة. ايوه قرب، وقفي وقفي عادي، طلعي قدام، لف يمين يسار. حيك بتعرف. واو ما شاء الله عليها. ليش ما لسانك؟ حيك لحالك، بدي انام لي شوية انا ماشي، تصبحوا على خير. ايوه وصليهم على الشط. تعرفي؟ وين الشط طيب؟ والله رجعتنا. تميم وين؟ طلع قدامك عادي. كيفتي؟ خايفة؟ لا صح؟ خلاص لحالك. ايوه كابتن تميم. ايوه لحاله ما شاء الله عليه. سوق يمين شمال. ايوه. شايف كيف بروح القارب على اليمين؟ خليك دغري هسه، هيك خليك دغري، okay؟ معلم. شد، ارفع لفوق شد. ومعلم كاراتيه. ما شاء الله بيلعب كاراتيه كمان؟ حزام بني. ما شاء الله، ضايل لك واحد بصير اسود؟ والله. زيي بصير اسود؟ ها؟ معك حزام اسود؟ بعطيك كل يوم 5 دنانير. اوه. طب 7. ايش عادي؟ وين تنام؟ البحر؟ يا سلام والله قرب. عيلة الششتاوي اذا بتسمع فيها. حياك الله. هاي النورس طلع. هدى شوفي الطيور هدى، هاي مش بط، طيور، طيور نورس. شوفي هلا كيف حيطير، شوفي كيف هلا حيطير. شوفيه استنى. طلع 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 طلع. اوه هو مش شايفة يا هدى البحر؟ الأمواج هاي من الهوا، مي كيف تتحرك. يا بي كيف، ايش حاسة؟ حاسة انه زي كأنه كرتون. كأنه كرتون؟ لا زي كأنه في واحد مثلا جوا المي. طب خايفة؟ شوي صح؟ بخوف البحر عشان مي كثير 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 مي. أي بحر هذا؟ شو اسمه؟ أحمر. البحر الأحمر صح. وين المناطق اللي بتصيدوا فيها الصيادين؟ فلسطين ايش على عندها؟ هي هدى، هدى شوفي هون فلسطين، هاي المنطقة هنا فلسطين اسمها أم الرشراش. هنا ركبنا القارب في عقبة، قارب شفاف لكي نرى المرجان. الحين كنا في العقبة، مدينة حلوة وكانت كثير مبسوطين فيها، ورحنا على البحر. هنا استمتعوا معنا في مناظر المرجان الجميلة كثير. المرجان كائن حي بعيش بالبحر.